كتب الله تعالى للمؤمنين الصيام كما كتبه على الأمم التي من قبلنا، كما قال الله جل وعلا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. له مقامه وله قدره هذا الشهر الكريم، وكان النبي عليه الصلاة والسلام يستبشر به ويقول أتاكم شهر رمضان شهر مبارك فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب جهنم، تغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. فأنا أوصي إخواني حقيقة وأخواتي بالحرص على استثمار ساعات هذا الشهر. لله في كل ليلة عتقاء من النار. الرحمة قريبة من المحسنين والقبول يكون للمتقين. إذا حققت الإحسان والتقوى صار قبول عملك أرجع بإذن الله تعالى. احرص على أن يكون يعني عبادتك وتطهيرك لهذا الشهر مثل ما كان السلف يقولون: اللهم سلمنا إلى رمضان وسلمنا في رمضان وتسلمه منا متقبلا. النبي عليه الصلاة والسلام لما صعد المنبر وقال آمين آمين فقال له الصحابة: ما آمين؟ قال: من أدرك رمضان. قال لي جبريل: يا محمد من أدرك رمضان ثم خرج عنه ولم يغفر له فأبعده الله، قل آمين.